صل على النبي. الغيث النافع، ان شاء الله ربي يرحمنا وربي يعطينا ان شاء الله يا ربي كل شيء باللطف. والحمد لله، الحمد لله، الحمد لله اللي بلادنا بخير وتونس بخير وشعبنا بخير، بالرغم معناها السياسة خطينا فيها امور هذيك السياسة، نحن ماناش بخير، اما نحكي احنا بخير بفضل ربي سبحانه وتعالى، برغم كل الشيء اللي يعملوا فيه، برغم العراقيل، برغم الجوع، الفقر ضرب، النقص في المواد الغذائية والموارد البشرية. علاش؟ باش هما يشيخوا ويتفتقوا ونحن تو بالله. تصور un homme d'affaires وراجل كيما نعرف انا، فلوسه باش يخرج لك في البرد الوقت هذا، ولو عنده كرهبة ما نعرفش انا رويس رويس ولا ما يخرج لكش، يقعد راقد يبدا في دار وضارب بيجاما وشورت ولا خلعة وشيخ اخويا ومبنك والدار دافية وعلى باله هو. اي هما هذوما شيخين، لكن باش يعيشوا بينا نحن، احنا اللي نعيشوهم، احنا اللي نخدموا. مالا يهموا فيك انت باش تخدم له وتوفر له، مش انت قاعد في دارك وتحبه هو يخلصك. ولذلك انت تتصرف كما قال الجزيري، اخدم على روحك وما تقعدش هكاكا، خاطر ما يعطيك حتى حد فلوس. مالا شنو؟ ولذلك اخواني عملوا على رواحكم، كل حد يعمل على روحه. مالا السلام عليكم، وسيرى الله ورسوله والمؤمنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام.